يا قلبي يا بنت الديرة، في واحد يزال عيونه ولا يناقشنا وتكلم. عارفه خال ما نبغى. ليش انا اناقشكم؟ وش فيه؟ تضحكون اضحك معكم؟ لا ما جاني ضحك ولا جاني شيء. تسلك شاين الدنيا على راسك وانا اخوك. حزين انت؟ يقول الشاعر دنياك لو تسوى من الحزن ذره ما كان تليها توابيت وقبور، العمر يمضي بين حلوة ومرة والموت حق وقابض الروح مامور، ودام الحياة الفانية مستقره ورزقك يجيك وبين الاجواد مستور، لا تنشغل بالوقت برده وحره، واحذر تصير بقسمة الناس مقهور، حكم القدر لا جاك خيره وشره، اشكر عظيم الشان والذنب مغفور. وسلامتكم. وانت سالم. الله الله، اللهم لك الحمد والشكر. الحلا هذا يا جماعة الخير جاني من واحد عزيز وغالي من الأردن. يا جماعة طحت في غرام هذه يا ولد، لذيذة لذاذة غير طبيعية. هذا يوم جاني العلبة مكتوب عليها المن والسلوى، قلت بسم الله المن والسلوى هذا وش؟ تقول حلقوم وهو ما هو بحلقوم، ما ادري وش يعني. لذيذ لذاذة غير طبيعية.